مرحبا، كيفكم؟ اليوم حورجيكم فيديو كتير حلو، بس قبل ما نبلش ما تنسوا تعملوا ال like وال share وال subscribe، واللي مو مشترك بالقناة تشترك. ويلا خلينا نبلش. فكرة الفيديو رح اعمل جولة ببيتي ب Minecraft يلي انا مساويته، رح اورجيكم اياه، كتير شكله حلو. طبعا اول شي اول ما بدكم تفوتوا على البيت بيكون في هون دراج تفوتوا عليه، بتلاقوا مثل هون شايفين هاي الازازة كتير حلوة انه بتبين تحت في مسبح. بعدين تبلشوا انتوا تنطوا. طبعا انا هلا حاطة شجر هون للسمك برو لساتهم صغار، فبتقربوا هيك وبتنطوا، بس انا ما نط معي النطة. في درج، انا كل الدرج انا مساويته، كتير شكله حلو، وحاطة شجر هون. طبعا اول ما بدكم مثلا تنزلوا تسبحوا بالمسبح بتنزلوا هيك، اذا ما بدكم تسبحوا بتطلعوا على الدراج. في شجر هدول ان شاء الله يا رب يكبروا، انا حطيت لهم طين وهلا بدهم يكبروا هن. ورجيكم البيت من جوا، رح ورجيكم هلا البيت من جوا. اول شي هذا هو شكل البيت من برا، طبعا هذا شكله من برا. هلا حنفوت، هذا هو الشباك تبع السيارة، هذا شباك تاني تبع غرفة السيارة، وهون في هي هي السيارة. فهلا هون في شجرة مثل ما لكم شايفين، كتير شجرة حلوة أنا زارعتها، وفي شجر هون هلا بورجيكم إياها، كتير شجر كتير حلوين كتير حلوين. هلا اجى الليل، لورجيكم اياهم بس على السريع قبل ما يصير الليل، او بروح بنام وبرجع لكم الصبح. هلا مستعدين انكم انتم مستعدين كتير انكم تشوفوا هذا البيت؟ واحد، طبعا انا كل شي مسويته البيت انا لحالي. 1 2 3 3:30 3:15 3 جو. هذا البيت كلياته اللي انا مسويته كتير شكله حلو، كتير حلو كتير، بس انتم ما شفتوه لسه من جوا، كتير شكله حلو. طبعا هون في شجر كتير، يعني هون في شبابيك، انا حبيت اعلي الشبابيك شوي. وفي هاي هذا البريد الله اعلم لشو بيستخدم، يعني حتى اغراض ما بينحط فيه. وهون في شجرتين طبعا. هون في هذا البريد، يعني ما بعرف لشو بيستخدم. قبل ما نفوت على البيت رح ورجيكم، حبيت ورجيكم الحديقة اللي انا مساويتها. هون كلياته تراب، انا حاطة هون بذور بس ما بعرف امتى بدهم يطلعوا ويكبروا. هي اخر وحدة انا مساويتها، بس هي لانه انا كنت مساوية مثل كلياته هيك مسكر، فالشجرات ما عم يكبروا. انا لما كبرت بس هي الشجرة الوحيدة قام ليك وهون كانت مقطوعة، فانا هلا بروح برجع وبساويها. okay هلا انتو عيدوا الفيديو وشوفوا، كانت صغيرة الشجرة كبرت دغري، والله كانت صغيرة الشجرة، تتذكروا؟ ما بتتذكروا؟ عيدوا الفيديو وشوفوا، كان في شجرة هي صغيرة، هي اللي حاطة عليها مربع، هي كانت صغيرة، يعني كانت صغيرة دغري كبرت. فكتير انا حابة هي الحديقة، حبيتها كتير. وهذا شكلهم، هي كمان في هي الشجرة انا حاطتها ان شاء الله تكبر. وهيدا هذا هو شكله. هلا خليني فوت على البيت وبرجع. فهلا نحن حنفوت على البيت. اول ما بتفوتوا بتلاقوا بلور فوق هيك مبين، يعني ما بعرف انه شلون بدي اسوي مربعات. فبتمشوا لقدام بتفوتوا على الصالون، هذا هو الصالون. طبعا هون في شوي، وهون حبيت اضيف لهم هدول، مثلا حب يقرأ حدا كتاب يقرأ. هي صوفاية، هذا هو التلفزيون. وكمان هون في غرفة سفرة، يعني الأكل والمطبخ، يعني أنا ما كترت كتير المطبخ وكبرته. هاد وهون في عنا البراد، عنا 9 تفاحات، وهون في عنا شجرتين، أكيد الشجرات ما بيكبروا. هون في عنا هي إنه فيكم تنطوا، في مجال إنكم تنطوا في هدول التنتين. وهون في تختي، هون في هدول، وهون في هذا الصندوق كلياته معبى أغراض، حاطه كتير فيه أغراض. وهذا هون في عنا الكمبيوتر، فيكم تقعدوا على الكرسي تكبسوا عليه كبستين، تطلعوا منه. في كمان لابتوب هون. وهذا هو بيتنا. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوا تعملوا ال like وال share و subscribe، يلي ما مشترك بالقناة تشترك. و bye. اذا حبيتوا هاي السلسلة من انه اعملكم جولات بلعبة Minecraft وشغلات كتير حلوة، اكتبوا لي تحت بالتعليقات. bye، بحبكم كتير.